انهيار اقتصادي، أزمة صحية، انفجار. وشركات التأمين بعدها عم تتحايل على الناس لتطلع أرباح. وقت تدمرت بيروت ب4 آب ما غطت شركات التأمين للناس مثل ما لازم تعمل وقت الكوارث. ناطرة التحقيق يحدد إذا التفجير كان حادث أو متعمد، وعلى أساسه بتقرر كيف وإذا رح بتغطي الخسائر. شركات التأمين ما غطت إلا 1% من مجموع الخسائر يلي تبلغت عنها وإلها علاقة بانفجار المرفأ. الخسائر الكبيرة عم تتهرب من تغطيتها، والخطر إنه ما يكون مع الشركات مصاري تعوض مع إنه زبوناتها دافعين لها. إذا عم بذكركن هيدا النهج بالمصارف معكن حق. معظم شركات التأمين هي امتداد للمصارف، يا هن بيملكوها يا بيملكوا أسهم فيها، ورابطين مخاطرهم بمخاطر بعض. كيف تشتغل شركات التأمين؟ بتبيع بوالص تأمين للزبونات مقابل تغطية مادية بحال صار معهم مشكلة، وبدورة بتبيع هالمخاطر لشركات إعادة تأمين لتأمن حالها وتحمي حالها من المخاطر وتضل قادرة تغطي زبوناتها. شركات إعادة التأمين عالمية، وبس تدفع لشركات التأمين المحلية بتحولن المصريات من برا بالدولار. عم يشتكوا أصحاب شركات التأمين إنه زبونات دافعين حق بوليسة التأمين على سعر الصرف الرسمي القديم 1500 ليرة، بس التعويضات مفروض عم تنعطى على سعر صرف السوق يلي من صيف 2020 بيتراوح بين 9800 و 6400 ليرة. من بعد انفجار المرفأ الشركات يلي قبلت تعوض عم بتعوض فواتير الدولار إما كاش بالليرة على 1500، إما بتشيكات دولار تنحسب بالليرة على سعر صرف التعميم 151 من مصرف لبنان، يعني هلأ 3900 ليرة. هالتعويضات عم تقبضن الشركات دولارات فريش من إعادة التأمين، والفرق بين حق الدولار الفريش يلي عم تاخده شركة التأمين وسعر الصرف المحلي يلي عم تدفعه للزبون هو ربح صافي لشركات التأمين على حساب أضرار 4 آب. المشكلة بالتعويضات منا واقفة على الانفجار. عم بيواجهوا الناس نفس المشكلة مع فواتير المستشفيات. تدفع المستشفيات جزء كبير من تكاليفها على سعر السوق، بس الشركات بتسدد الفواتير يا على سعر الصرف الرسمي أو على سعر صرف التعميم. فصارت المستشفيات عم بتأجل عمليات المرضى أو تطلب من المريض يدفع حق الفرق. وإذا طلبت المستشفيات من شركات التأمين تدفع سعر صرف أعلى رح ترتفع بدورة أسعار بوالص التأمين على الناس رغم الأرباح يلي عم يطلعوها من إعادة التأمين بالخارج. بغياب قوانين لتنظيم عملية بيع وشراء العملة عم تستفيد شركات التأمين وتنقي سعر الصرف يلي بيناسبها لكل مرحلة. مثلا نزيد بند على بوليسة تأمين السيارات، إذا كلفة تصليح سيارة متضررة أكثر من 60% من سعرها تاخد الشركة السيارة وبتدفع لصاحبها 65% من حقها. كلفة التصليح بتحسبها على سعر الدولار بالسوق السوداء تيطلع أعلى من 60%. كلفة الدفع بتحسبها بالليرة على سعر الصرف الرسمي، يعني 1500 ليرة. يعني إذا سعر سيارة تضررت بالانفجار $10,000 بتدفع شركة التأمين 65% من القيمة يلي هي $6,500 على 1500 ليرة، بتطلع قيمتها تقريباً $1,200 وقتها تنحسب على سعر السوق. ضعف القطاع بنيوي. الرسمال المطلوب بلبنان لفتح شركة تأمين ما بيتخطى $1,500,000. بدول الخليج مثلاً الرسمال المطلوب مش تحت $30 مليون. لتقدر تحمي شركات التأمين الناس بحال صار في انهيار للنظام المصرفي كان لازم تكون مستقلة عن المصارف. بلبنان عم ينهاروا سوا. المودع يلي بياخد قرض سيارة من البنك بينجبر يسوقرها عن شركة التأمين يلي بيملكها البنك أو أصحاب البنك. قرض البيت نفس الشيء. مع الوقت صار قطاع التأمين مجرد امتداد لخدمات المصارف وأرباحها بدل ما يكون مستقل عنها. عادة تحتفظ شركات التأمين بجزء من قيمة البوالص كمبلغ جاهز لوقت الأزمات، بس شركات التأمين موظفة 97% من قيمة هالبوالص المدفوعة من الناس بودايع مجمدة بالمصارف اللبنانية أو بسندات الخزينة بالليرة أو اليورو بونز. هالتوظيف كان شغلته يحقق أرباح سريعة لمساهمينه يلي كتار منهم هن المصارف. شغلة التأمين هو إنه يسند زباينه مادياً وقت الزبون ما يكون عنده السيولة يساعد حاله. بيصير دورة أساسي بغياب مؤسسات الدولة يلي مفروض هي تكون عم تغطي على الناس. اليوم بالأزمة أكتر من أي وقت تاني لازم شركات التأمين تكون قادرة تأمن الناس وترد لهم حقهم، مش تحتال عليهم هي كمان.